بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان والقرآن بينهما ارتباط، وذلك لأن رمضان هو شهر القرآن وفيه أنزل القرآن، وكان جبريل عليه السلام يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في رمضان، حتى كان العام الذي قبض فيه صلى الله عليه وسلم دارسه القرآن مرتين. وكان السلف الصالح إذا أقبل رمضان أغلقوا كتب العلم والحديث وأقبلوا على القرآن. كان الإمام مالك يدرس الحديث في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا كان رمضان أغلق كتب الحديث وأقبل على القرآن. وكان الإمام البخاري يجالس أصحابه ويدارسهم القرآن، فإذا أقبل رمضان أغلق كتب الحديث وأقبل على أصحابه بقراءة القرآن، وكان يجمعهم ليلا ويصلون ويقرؤون، وكان يختم في رمضان. وما ذاك إلا لأن رمضان هو شهر القرآن، فالواجب أيها المسلم أن تكثر من قراءة القرآن، فالقرآن في رمضان أفضل من كل الأعمال مما سواه.